السلام عليكم، شلونكم حبايب قلبي؟ ان شاء الله بخير. اليوم وياكم اخوكم صوفي الملك. اليوم ويانا كشف ترغيمة صقر الشهاب اللي هو منزل فيديو البارحة، يمكن اتصور سنة فيروس مدمر من قبل صقر الشعب. هسه نجي نشوف. طبعا اكثر من مرة يعني نزلت المعلومات بس هو يمسحها. المهم هسه راح اجي اكشف. okay، نحمل البرنامج. بدأ التحميل، خلاص okay. نجي نشوف البرنامج. طبعا من تفحص البرنامج خارجيا او شغله ما راح يشتغل عندك server، لان ترغيمة Visual Basic زر، ترغيمة زر. المهم نجي نشوف، شغلناه ماكو اي فيروس. طبعا ترغيمة تكمل بهذا الزر اللي هو من راح نطفيه راح يشتغل عندك server اسمه Explorer. هذا قدامكم ال server مثل ما تشوفون، اللي هو هذا ال server. okay okay، هذا عندنا مسار النزول. okay، ال server هياته حلو. راح اجي اشوفكم ال host. okay، نشوف ال host. هذا ال host. okay، نجي نطلع ال IP وال port. هذا الفيديو يجيكم طبعا تعليم، يعني اللي ما يعرف اختراق او هيك شيء. العفو، كشف ترغيب. okay، نجي نشوف Explorer. هذا ال IP وال port. طبعا قلنا ال host اللي هو W 56 W. ثواني نفصل النت. .cytes. okay، نجي نشوف ال port. ال port اللي هو 5010 مثل ما تشوفون، ال port 5010. ال IP الداخلي 192. IP الخارجي اللي هو 213.188.87.5. okay، هاي معلومات ال server. نجي نشوف ال server مثل ما قلت لكم. برنامج Visual Basic، عفوا Visual Basic. مثل ما تشوفون البرنامج Visual Basic 2005، تلغيمة زر. حبايبي هاي معلومات ال server. طبعا مكان النزول، ال host، ال port، ال IP الداخلي، ال IP الخارجي. وهاي عندكم قدامكم ال server. ومثل ما تشوفون البرنامج حملته من الفيديو مباشرة. طبعا أنا هذا الفيديو نزلته إفادة لكم، يعني لا أريد شهرة ولا أريد إهانة لسيد الشعب. المهم نزلته إفادة لكم، والكل حمله واستعمله خلي فرمت. أخوكم صوفي الملك، group MP5. شكرا.